محمد نحن وين؟ BBQ Boneless، مزبوط الطريق العام. يلا روح. اكل ساندويش. مرحبا، سعيدة بالقوادم. عامل لي وحدة hot dog عمل معروف. السندويش الثاني الله يخليك، ايه السندويش الثاني لحق اياها. شكرا. نحن بنشوف؟ نعم بشوف. نعم. تعطيني وقت كلينكس عمل معروف. وين نحن؟ بنشوف. شو بدك تشوف؟ اشوف. شو بدك تشوف؟ نحن بنشوف. شو بدك تشوف؟ نحن بنشوف. شو بدك تشوف؟ بنشوف. بتشوف؟ ايه. كول صحتين، كول. ليه؟ في شيء عم تمزح معي؟ ما بعرفك خيي، شو مزحت معك ولا مزحت معه؟ شو بعرفك انا؟ لا بس ليه عم بتمد ايدك؟ ما مد ايدي انا، ما مدت ايدي عليك. لا انه والله العظيم ما مدت ايدي، ما بعرفك انا يا خيي. لا عمو المعروف في مزح بينقبل، في مزح ما بينقبل. والله عم باكل. والله ما بعرفك انا يا خيي. كول صحتين خيي. لا بس انه ما تمزح معي هيك الله يخليك. بأمرك على راسي. مين سبقني انت ولا هو؟ شو؟ ما خصني عم باكل. في مزح بينمزح، في مزح. لا ما مزحت معك. ولو؟ ما مزحت. لا بس انه واقف عم باكل، شو بدك فيه تمزح معه؟ مين اللي مد ايده؟ شو صفقة هوا هيدي؟ في مزح بيقطع، في مزح ما بيقطع. والله ما أني، والله العظيم ما أني. لا لا عن جد عيب. والله العظيم ما أني. يعني قاعد عم باكل هاي تاني مرة. أعوذ بالله والله ما بدي. بلا هالمزح. ناطر السندويش الثاني خيي. لا بلا هالمزح تقبرني. والله ما أني. في مزح بيقطع، في مزح لا. مين يعني؟ شو ما في غيرك؟ حضرتك استاذ؟ ما عم بسمعك، صوتك واطي. لا لا مش انا، مش انا. لا. لا انا عم باكل. لا بعرفك ولا بتعرفني. ما هي لا بعرفك ولا بتعرفني، ما تمزح معي الله يخليك. لا انه في مزح بيقطع، في مزح ما بيقطع. يا اخي الله يرضى عليك. والله ما الي، والله العظيم ما الي. شو عندك غير الدور؟ شباب ضربني شباب. شو مستلطين عليه شباب؟ والله بس. لحظة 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 لحظة. شو في؟ شو مزح معك كمان؟ هيا لطشني بالكعب. والله ما عليه. انا عم باكل يا خيي. هذا السندويش الثاني. نحن موجودين ثلاثة هون. في مزح بيقطع، أول شيء مزحت معي، أنا ما بحب المزح ولا مزحت معه للأستاذ، لا مزح. خلي حدا ياكل. عيب بس، زلمة كبير بالعمر حضرتك. والله ما بعرفه. بلا هالألعاب يعني. والله ما بعرفه ولا بيعرفني، بدي مد ايدي عليه. رجعك؟ عن جد هلا ليك رقبته حمراء. بس السندويش الثاني خيي، وين صارت؟ ايه؟ لا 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 لحظة أنا بمزح معكم اثنيناتكم. انتم ببرنامج عيش وتاكل غيره، معكم فارس اسمر مع كميل الاسمر. لحظة لحظة لحظة، خلي تليفونك بايدك. انا معي جماعة. لحظة يا اخي والله بعد ما مد ايدي عليك انا. بس انت ما حلوة تمد ايدك كمان، عيب، في ناس ما بتلقى مزح. نحن اليوم بمنطقة الشوف، BBQ Boneless. مزبوط. مزبوط؟ مزبوط. مزبوط؟ مزبوط. مزبوط. ايه مزبوط. مزبوط، خلص مثل ما بدك. فوت نشوف شو عندك. مزبوط. تفضل. هلا طول عمرك 100% ال editor، دخيل الله ال editor تريسي يا حيوان. ليك كيف حتزت لنا اياهم للارقام. تريسي ست الارقام. حلو، اشهدوا لحالهم social media كمان. اوعى تقول هي بتنزل. كيف بدك تمرق لك اياهم؟ هيك من هون. مكيف فيه مرقية يا حنا. خلص انا بحط. حدك حدك، انا هياني هون. محمد قل لي قبل ما تخلص الحلقة في يطبع ولا لا؟ اكيد في يطبع. لكن خلي تليفونك بايدك، حطيه لنا. يلا روح.